السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نهضر على l'option main libre في ال Clio 4. شفت الجماعة سقسوني بزاف على واش معناتها هذه ال main libre. ال main libre هذه option في ال Clio 4، ماشي كاع Clio 4 فيهم l'option main libre، donc كاين اللي ما فيهمش، كاين اللي فيهم. هذه l'option main libre هي عندها علاقة مع la carte Renault، هي déjà يسموها la carte Renault main libre. Bon، كما قالت تسمعها بالفرنسيه main libre، يعني اليد الحره، donc main libre يعني اليد تاعك libre، يعني ما تستعملش la carte Renault، خلاص ما تستعملهاش. شاولا لازم تكون présente، لازم تكون حاضره في جيبك ولا مهم في la zone تاع détection تاع l'auto تكون حاضره باش تبلع بها وتحل بها ولا تنوض بها. Voilà، donc انا ندير لكم هنايا démonstration على هذه l'option main libre كيفاش تخدم. كاين اللي عنده ما يعرفش كيفاش يخدم بها، وكاين اللي يعرف باللي هذه l'option كاينه وما يعرفش يخدم بها 100%، وكاين اللي يعرف. على كل حال، bon، تبعوا معنا ماشي مشكل. Donc انا راني محبس l'auto، راهي محلوله، هاو الباب راه محلول. Voilà، الباب راه محلول، انا عندي فيها l'option main libre. هذه القفله، هذا ال switch هذا تاع ال main libre. هنايا في ال poignée كاين هنايا détecteur لداخل، في ال poignée لداخل détecteur. كاش نهار ندير لكم عليه فيديو، نحو ال poignée ونشوفوا ال détecteur هذا، ال switch هذا، وهنا كاين détecteur تاع l'option main libre. Donc voilà، هذه هنايا كيفاش الاخر. Il suffit هنايا mais c'est pas la peine باش نستعمل les boutons تاع la commande باش نحلو ونبلع. انا عندي l'option main libre، donc il suffit نبعد على la voiture تاعي واحد المتر ونص، 2 مترات، تتبلع وحدها. Voilà، هاي قدامكم la carte وراني نبعد، هاي تبلعت، rétroviseur وطبق رباطه. هاي la carte هنا يا جماعه، ما استعملتها ما والو. نروح نشوف نحل، راهي مبلعه. Voilà، هكا راهي مبلعه. Bon، كي نجي نعاود نركب في الطوموبيل، هاي لا ما عليا غير ندرك هنايا، هاي تحلت او الرباطه. Voilà، نركب. Voilà، هاي نركب، ما نستعملش la carte يا جماعه، ما نديرهاش في ال lecteur. Donc هنايا ما نديرهاش في ال lecteur. Bon، انا généralement دائما la carte حاطها في جيبي مع المفاتيح ولا مع الصرف. En tout cas ندير لها السيليكون تاعها، la protection silicone هذه كنت نبيع فيهم، كملولي ما بقاتليش من هاك، بالك كاش ما نجيب من autre commande. Voilà، هذه pour la protection، هذه سيليكون مليحة les rayures باش ما تخرطلكش مع المفاتيح مع الصرف في جيبك ولا حاجه، وثاني كطيح les anti-choc. انا هاي la carte ما نستعملهاش خلاص. Bon، انا هنايا باش نوض ما نستعمل، لازم نستعمل ال pédale مع ال bouton start stop، bouton SS. Donc انا نستعمل هاو ال frein، هاي ناضت حتى بالنسبة Voilà، هاي لا ناضت كيما هكا. راني نمشي، كي نجي نديمار نحبس. Voilà، نحبس الموتور، نحبسه. Donc هاي لا ننزل directement عادي. Bien sûr نطلع الزجاج يا جماعه، ما فيهاش l'option تاع تطلع الزجاج. Voilà، هاي la carte من بعد هاي تبلعت واحد. هذه هي l'option main libre. Donc تحل وتبلع الباب بلا ما تستعمل la carte، وتنوض l'auto بلا ما تدخل la carte في ال lecteur de carte. هذه l'option main libre. Bon، كاينه option واحدة اخرى، c'est une option cachée، تاكتيفوها عند الجماعة اللي راهم ياكتيفو les options cachées في ال Clio 4، que ce soit Limited ولا GT ولا TCe. Donc سموها la carte Renault toujours active. واش معناتها؟ معناتها باللي هي d'origine كيفاش تجي. Donc انايا دوك كيما هكا، donc نحلوها. Donc انا نحلها نوريكم، نديركم démonstration على هذه. Donc كيما هكا راهي محلولة. هي d'origine généralement كي تشري l'auto كي تبلعها ب la carte، كي تبلعها ب la carte، يعني بلعتها هكا راهي مبلعه. كي تجي تحل بال bouton تاع ال main libre، كي تجي تحل تدرك ما تنحلش l'auto يا جماعة، ما تنحلش. Voilà، لازم تعاود تستعمل la carte باش تحل كيما هكا. انا استعملت la carte هكا تحلها، تما الا بلعتها ب la carte لازم تعاود تحلها ب la carte. في l'option هذه cachée، كي تاكتيفي l'option cachée هذه تاع la carte، le main libre toujours activée، donc malgré تبلع ب la carte كيما هكا، راني بلعت ب la carte هكا، هاي نبلعها، الربع طابع وتبلع، هاو الباب راه مبلع. نجي انا هنايا ندرك، هاي تنحل، هاو الربع طابع تحل، voilà هاي محلوله. هذه كي تشروها ما تكونش كاينه فيها l'option هذه، donc اللي يحب ياكتيفيها ياكتيفيها. عند الجماعة اللي راهم ياكتيفو les options cachées في ال Limited ولا في ال GT Line. والسلام عليكم.